السلام عليكم خوتي، ان شاء الله تكونوا ملاح. عندي عام وانا نستنى هذا النهار بالذات باش ندير لكم هذا الفيديو بالذات. استنيت عام complet باش نهضر على الناس اللي تفطر في رمضان. لهالدرجة عندي ال vide في حياتي. خوتي، قبل كلش صحة رمضانكم ولا صحة فطوركم ولا صحة سحوركم، ça dépend الوقت اللي راك تفرج في هذا الفيديو. الحاجة المليحة c'est que انا راني ريكوردي قبل رمضان، تما نقدر اصبر شي دقيقة. لا نقصر خلاص. هي كيما يقول لك خوتي، رمضان شهر التوبة، شهر المغفرة، ربي يغفر لنا. يجي خطرة واحدة في العام، تما essaie profiter منه، ماشي غير شربات وقلب اللوز وزلابية والقطايف والبوراك والشربة. المهم، في الفيديو تاع اليوم normalement على بالكم واش راح ندير. الفكرة رجعتها série يا محاينك، كل عام ندير عليها فيديو واحد، وال concept concept واحد. راح نهضروا على الناس اللي تفطر في رمضان. تفو عليك، شغل الناس اللي تفطر بالعاني، ماشي نقولوا مريضة ولا. صح يا تزايكو، à part هذا الفيديو كش ما راك موجد عفايس هذا رمضان؟ من على بالنا بلي راح تحط لنا les vidéos. والله راني موجد والو من الاخر، يعني باش نجيبها لكم من الاخر تاع الاخر، فيديو ما راني موجدو. لا لا نقصر خاوتي، باين وجدت لكم عفايس ما كاش اللي دارهم من قبل كاع. راح نستريمي في اليوتيوب. ها. هذه قال لك سوف نعود قريبا جدا، انتظرونا لنواصل حملة ماشي بالسيف. والله غير نجيبها موراكم، اقسم بالله نكرر لكم حياتكم. ان شاء الله هادو ال plaisir تاعهم كي يشوفوا الناس كاع صايمين وياكلوا رمضان. والله ما باللي يا خوتي، قلت لكم باللي هذا قال لك مفطر من البويره ماشي بالسيف، فطر بوحده وشنو هذه، وحده Cool Break وقرع افري صغيره. ال admin commenté له بطل، والله انت بطل يا جدع. ال admin en personne يحتفل اليوم بعيد ميلاده 29 سنة، 29 سنة، حمار يقرا. والادمينة تشاركه الفرحة ويحتفلان سويا. en plein رمضان وياكل في ال pâtisserie، ماشي n'importe quelle pâtisserie، pâtisserie تاع القارص. شكون يقدر ياكل pâtisserie تاع القارص à part ال crocodile؟ normalement القارص ينحوه كاع من ليستا تاع les pâtisseries. وكانيطا كوكا تاني وطابلة تاني كلات معاهم، والشبيبة قاع تفطر، داروا فوتوج جماعي. مفطر من العاصمة، وهذا نقولوا بالك فطر ب les tartes، هذا tarte شابة، شجاع هذا، صح شجاع خوتي. هذا فطر ب tarte، شال قيم روحو، راك فاهمني. ضرب les pâtisseries هذا بيدك ولا تهضرب لي وحده Cool Break de Constantine. او skip skip skip. مفطر من الإقامة الجامعية سكيكدا. يا جد يا خوتي، خلاص اعتذر عن ال pâtisserie، اعتذر عن Cool Break، هذا شي كورهم. هذا صح وحش كيما قالوا ال admin. الخبز ماشي غير التحرق، يا خبز اوف جهنم او ملهيه، هو مازال يطيب فيه. مفطر من ولاد جلال، نوضوا يا اهل الجنوب، نوضوا تضربوا الكريمبا. تفطر على جال كريمبا، وهذه حبه roulé ولا ما باليش. شجاع، نوضوا يا اهل الجنوب تفطروا. والله غير شجاع، دار تصويره تاع ميسي خوتي، تصويره تاع ميسي بوس la coupe. ال admin قال له مفطر من الجنوب يتحدى كل الصعوبات ويمارس وش يمارس؟ حقه في الافطار، حقه في الافطار يمارس بحبه كريمبا. هذا قال لهم اهل الجنوب قاع ياكلوا رمضان. يا اهل الجنوب. هذا يقول لكم هيدا مفطر شجاع من البويره، فطر بوحدة TNT. يا خا شنو هذا شريكي؟ هذا normalement لازم عليه يفطر، هذا ما تقول لي والو يا ام راسي بالجوع، ماكش تشوف. هذا سوء التربية، سوء التغذية، سوء الصيام. ما تبينش من معسكر خوتي. عباك العفسه اللي تحيرك c'est que هم يصوروا بلي هم يفطروا، بصح ما همش حابين يبانوا شغل او حبيبان، بصح ماهوش حبيبان، راك فاهمني؟ شغل كيصور هذا بلي راهو يفطر سمو حبيبان، سموش حبيبان اسمو. خلاص على بالي بلي راكم دايخين و premier jour ومنا. l'essentiel عندك حبيبنا هذا يفطر باطا ياعود وقرع بول، شجاع. المهم، مفطر من غليزان، انشر بتغطية الاسم يا بطل. لك تشوف خوتي، والله يا بطل. زوج حبات بيض غلاهم واحد 2 دقايق ولا 3 دقايق، المهم ياكل ناكل ناكل ناكل. خوتي، اشهار في منتصف الفيديو. على بالي بلي قلت لكم نستريمي، بصح ماشي نستريمي في هاد la chaîne، نستريمي في la chaîne deuxième اللي تلقاوها هنايا في ال description، ولا تقدروا تدخلوا غير la chaîne تاعي هذا تهبطوا تلقاوها، ولا قادرين تاني تكتبوا اسمها تما. واش راح ديروا؟ abonnez تما و activez la cloche، غير كيما نبدا stream يخرج لكم باللي راني بديت direct. واش رايكم؟ اشهار خفيف ظريفه. هيا عاود ولي، عاود ولي. مفطر من بودواو، هذا قلب اللوز ولا طرطة ولا هذه حبة كاوكاو. يا لطيف، شنو هذا شريكي؟ هذا l'estomac choqué، على بالك l'estomac تعرش لك. مفطر من عين المكان، وين جاي عين المكان هذه؟ هو sûrement تكون جاي في كاش بلاصة. مفطر من عند دفلة كفاية خوفا من المجتمع. هريسة، ايه هريسة، فطور اسطوري هذا من الاخر. خرجت نشرب الماء برا واعتدوا عليا. شجاع يا خا، العباد هبلوا. ندز معاهم. مفطر من شلغوم العيد. يا الشوشع، ماذا فعلت بنا يا الشوشع؟ لا يا شوشع، لا يا شوشع، لا يا شوشع. ما كاش الكاشير، تغديت بالطاكوس. هذا طاكوس؟ هذا يبان frites omelette مخلط بالبيض. انا كاين اللي ياكل الكاشير بالطاكوس اصلا. الله يا خوتي، عباك اللي فطروا تبان لي جايين هكذا ياكل برك، ما يحوش يفهم. ناكل ناكل ناكل. Animal. مفطر من مسيلة. هذا شو هذا؟ نقول لكم حكايته. هذا ناض صباح، سنة سنة سنة، ل 11، 12، الوحدة، الزوج، بدا يغلبوا رمضان، 3، c'est bon، راح قلع حبة بوراك كلاها، قلاها قبل الوقت. هذا هو معذور معذور. إيه، ما كان معذور والو، روح امشي. مفطر من تيسمسيلت. هذو كاع طبقتهم دوكا، بطلت خوف من المجتمع. شكرا لشجاعتك يا القهوي ابو برا. خوتنا تاع تيسمسيلت، الله ما تزعفوش عليا، انا خاطيني، ميشال حبيبنا وجبها لكم، تسمى حوسوا عليه خوتي. هاوليك داير 40، حوسوا عليه، اذا لقيتوه تما ماطوه بالضرب. بصح والله يعرف يطبق المحاجب ليك، ستفهم كاع كاروات. انا كنت طبق وحده تخرج لي شبه منحرف رايحه في الاسطوانه. اوه، فطور جماعي، ما احلى الفطور. هذا ركليط رايح يفطر. حدث منذ قليل، مجموعة من الصائمين المتشددين يحاصرون مفطرا شجاع من واتسوف ويتعدون عليه. لا للممارسة العنيفة، نحاولوا خبزه. اسمع، تبي خبزي تم، اسمع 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 يا ودي، اسمع. هات لي خبزي. نصيحة، ما تعسوش اللي ياكل رمضان، عسوا اللي ما عندوش وش ياكل في رمضان، لأن الأول سيحاسبه الله، أما الثاني يحاسبكم عليه الله. شكرا يا cute. هذا قاع باش ياكل رمضان، خلينا تحلبنا لك يا امين. سلام، من اين المكان؟ البليدة، انا وحبيبتي رند. رند فوت لي ال message. خوتي، فطور رمضاني رومانسي. هاوليك هاو يفطر هو وحبيبته رند. Hello، مفطر من Alger باب الواد. ماشي بالسيف، حنا ولاد باب الواد يا اخو، ولاد Alger، ولاد حومه العريضه يا اخو. بصحتك يا العزيز. ما تحطش الاسم. لا مفطر ولكن نشرب غير الماء، جايح ما لقيتش واش ناكل. اروح لتيزي تفطر. حط لي ال message، والله ما قدرت، والله ما قدرت، حنموت. هذا كافي، هذا يفطر على جال الماء. ماكم مفطر بصح نفطر غير مول المغرب. انشروا رسالتي، اريد تعاطفكم. لماذا كل هذا الظلم؟ اين حقه في الاكل؟ انا مصدوم من رسالته. يا لطيف، ما تمسخرش. ناكل مال اليتيم وما ناكل. اللهم بلغنا رمضان، امين. السلام عليكم، معكم الشرطه.